اكثر لاعب مظلوم اعلاميا في المونديال الحالي هو هذا ابراهيم، احد افضل لاعبي وسط الميدان في العالم في الوقت الحالي. خوتي، عيب والظلم لكرة القدم، لاعب كيما هذا تقارنه بوسط ميدان افريقي اخر ولا وسط ميدان عربي. شوفوا واش دار البارح في مباراة الاردن. ما زال البارح رفد المنتخب الوطني الجزائري على الاكتاف ديالو، contrôle، يطلع راسو، les passes، يفيكسي défenseur، يعاود يروح له في وليزي، يعاود يديماري، يرفد راسو، يدريبلي، يدخل في وسط زوج، ثلاثة، أربعة، يبروفوكي les balles profondeur، يتحرك à droite، à gauche. عنده كاع مواصفات تاع وسط ميدان عالمي. خوتي، الصحفي الفرنسي مولينا واش قال لهم؟ قال لهم ابراهيم مازا انا شخصيا اعتبره احد افضل 10 لاعبي وسط الميدان في العالم. ما كان لا بوعدي لا يديك لا يجيبك، مازا افضل وسط ميدان افريقي ومازا افضل وسط ميدان عربي. قول لي حاليا باللي هذا المستوى اللي داروه مازا مع منتخب الاردن اللي هو منتخب ماشي مستوى عالمي. كمل تبع معايا la vidéo، شوف واش دار مازا مع منتخب عالمي اللي هو الارجنتين. تبعوا معايا هاد l'action. اروح ماكاليستر، تلعب في ليفربول، اروح زيد، اروح انزو، انت تلعب في تشيلسي، اروح حرش بيهم. خوتي، تبع معايا l'action، ملي عليك شي فيكسي ماكاليستر ودار له في وجهه. اروح انزو، زيد لقطة الهدف تاع شايبي اللي ما احتسبوش الحكم. زيد تبع، روح دار له في وجهه الانزو، زاد جا اروح ماكاليستر، balle profondeur داخل في عمق الدفاع، كارثة خوتي.